السلام عليكم حبوباتي، كي راكم؟ غاية لاباس؟ ان شاء الله تكونوا كاع بخير بالصحة وبالعافيه يا رب العالمين. مرحبا بكم حبوباتي كاع اللي دخلتوا معايا في القناة، نقول لكم مرحبا بكم والف مرحبا، شرفتوني ونورتوني حبوباتي الغاليات. ان شاء الله ربي يفرحكم، والله العظيم كيما فرحتوني ربي يفرحكم ان شاء الله. شكرا بزاف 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 على الدعم تاعكم. صراحة والله غير هذه الخطرة زعما الله يبارك شجعتوني بزاف، ربي يحفظكم ان شاء الله. وكل انسان ان شاء الله ربي يعطيه ما يتمنى. ان شاء الله ربي كاع يفرحكم. هذه هي حبوباتي. المهم la vidéo تاعنا كيما العادة رانا مع تحضيرات تاع رمضان كيما من داري. كيما راكم تشوفوا خواتاتي هنايا كنت تلاقيت مع صحابتي واختي حبيبتي الغالية، dédicace ليها مروه. ربي يحفظها ان شاء الله. تلاقيت معاها وكانت هي تاني راهي غير كيما تزوجت وكاع راهي تعمر في دارها، وانا تاني كان خصني شوية معين للدار. هذه هي سما تلاقينا وهودنا هنا باينة destination البلاد. المهم هنا كاين حنا عندنا بزاف حوانيت شابين ما شاء الله، الله يبارك. كل جديد كاين، كل خير حاطينه. شوفوا هنايا، هنا هي كتحوس هكا على طبيسيات هكا صغار تاع زلابيه وشاميه. المهم كنا نجبدو ونشوفو. انا عجبوني هادو هكا جايين ظراف بزاف. ايا كنا هكا نشوفو وشرينا اللي كتبه ربي. قعدوا معايا حتى الوسط الفيديو دوك تشوفوا المشتريات، خاطرش هذا الفيديو تاع المشتريات باش تشوفوا معايا المشتريات اللي شريتهم لشهر رمضان المبارك. وقولوا لي نتوما حبوباتي كاش تحضيرات، كاش ما وجدتو، كاش ما شريتو. صاي ولات فينا عادة زعما la vérité ولات فينا عادة. انا نعقل ملي كنت صغيرة كانت ماما تديني هكا، كانت حدانا واحد Prisunic هكا سموها، كانوا يبيعوا فيها المواعين في السلل وكاع. نعقل كتشري service وتشري. اي نعرفوا بلي رمضان، والله العظيم سبحان الله. هي دروك انا كبرت راني انا نشري لها المواعين. parce que ماما تبغي المواعين وما نخلي لها حتى حاجة في خاطرها. هذه هي حبوباتي. شوفوا هنا هذا ال plat اللي هرفداته هنايا صاحبتي، هذا عجبني بزاف. كانت تحوس على حاجة هكا باش دير فيها التمر، قلت لها دي هذا الموديل بزاف جاي شباب، جاي كي الصينية هكا وفيه اليد باش يرتفد وكاع، عجبني. قلت لها خير من الطبسي. اي المهم كنا هنا متشاورين انا وياها كيما راكم تشوفوا. هنا بزاف عجبني، قلت لها زعما ما يرفدش بزاف وشباب هكا في ال doré وكاع. انا حاجة تاع ال doré تعجبني تاتيريني، مانيش عارفه علاه. قولوا لي نتوما لا كيما انا تبغوا ال doré ولا لا. المهم هي كانت باغي تدي تاني طباصه كيما هكا، قاعدة نشوفوا في les modèles، هي تشوف وانا نشوف. شوفوا انا لابسين matché matché كيف كيف. المهم درنا وحوسنا وخرجنا وربي يدومها ان شاء الله يا رب العالمين. شوفوا هنايا راني نصور معكم هكا مقتطفات باش تشوفوا هنايا واحد البازار كبير بزاف هنا عندنا هنا في بلعباس، الله يبارك. سما كل خير تلقيه، اي حاجة تحوسي عليها تلقيها هنايا. شوفوا هنا تاني شفنا هذا الصينية بصح كبيرة هكا تاع معسلات وكاع، même الصينية تاني شابين الله يبارك. زعما كل خير قلت لكم حاطين هنايا. شوفوا عندكم هادو تاني les chopes عجبوني بزاف، هادو تاني les porte-gâteaux هكا يديروا فيهم تاني غاطو ولا معسلات ولا. الانسان مهم يشري حاجة للفعل، حنا هكا متعودين وصاي زعما ماشي obligé. اللي ما عندش غير مواعينه ويجبدهم ويغسلهم وعادي جدا، الدنيا ماشي غير مواعين. غير حنا يتعلمنا هذه الطبيعة تاع نشرو المواعين، ماشي حاجة جديدة علينا، حنا من بكري كيما هكا. هذه هي حبوباتي. وهنا كيما كنتم تشوفوا راني انا وياها ندورو نشوفو. المهم شوفوا هنايا الغاشي بزاف، صورت لكم الاجواء هكا باش تحسوا معايا صح الاجواء تاع رمضان وكاع. هذه هي حبوبتي، الغاشي كبير شنقول لكم. هنايا هنا نهار واحد اخر الغدوه من داك، parce que داك النهار ما قديتش نشارك معاكم، دخلت retard للدار، باينة بلي ما راحش نصور. هنا نهار واحد اخر، هنا تاني كانت عندي خرجه هنا في هذا النهار، سما كنت لابسه وكاع. ايا قبل ما نخرج قلت نصور معاكم. هنا كنت زعما ب les faux ongles والدنيا وكاع نضحك معاكم صحاباتي. المهم هنايا جيت نشارك معاكم المشتريات حبوباتي. بغيت نقول لكم حاجة، هادو المشتريات ماشي في نهار شريتهم، لا ما نكذبوش على رواحنا. كنت كل خطره بالك ما الصيف وحنا كل خطره نشرو حاجة نحطوها، كل خطره نشرو حاجة نحطوها، وكي تقرب هذيك la période تاع رمضان نشرو تاني، بصح نشرو غير الحاجة اللي خاصتنا، ماشي حاجة عندي ونزيد نشريها، راكم فاهمين. هذه هي حبوباتي عفوا. هكا باش تدو فكرة، خاطرش كاين بعض القنوات كيما هكا زعما يحطوا كاع كلشي المشتريات. هادو المشتريات impossible باش تشريهم كاع في نهار، باش تحطي 5 ملايين ولا 6 ملايين في نهار، هذه كاع ما كاينش منها. سما à part لي تكون دار جديدة خاوية كاع وراهي تعمر فيها، بصح باش زعما عندها الدار وتشري كاع كيما هكا ما مشكيتش، ما كاش منها. تشري كيسان دسهم، تشري طاوة دسها، تشري خدمي دسها. هذه هي حبوباتي، انا صارحكم direct. تعرفوني بلي اختكم صريحه معاكم. المهم كيما راكم تشوفوا هنا كانوا خاصيني هذوك الكيسان تاع ام وليد، بزاف كانوا خاصيني هكا les mesures وكاع، ما كانش عندي شغل عندي، بصح زعما هذوك des fois تلقي la recette اللي قديري تعبري بهذاك الكاس. المهم كنت شريتهم je pense 30000 25000، هذوك 25000، استغفر الله يا ربي، شريتهم 25000 هذوك الكيسان تاع ام وليد تاع زاج عادي. وكنت شريت تاني هذه ال récipient كيما راكم تشوفوا هنا، نخلط فيها موسكوتشو ولا كاش حاجة هكا. المهم تاني كنت خلصتها ب 50000، جاية كبيرة بزاف الله يبارك، زعما جاية غامقه، شغل غير تبان في الكاميرا ماهيش عطيتها حقها، هي تبان صغيرة بصح هي كبيرة تبارك الله. اي قلت لكم شريتها باش نخلط فيها هكا، ديري بسكويت، ديري مانيش عارف انايا salade de fruits تخلطي فيها. المهم هكا اصلا تبان في الزاج، تبان ماشي كيما من ديري هكا في هكا في ليان ولا. المهم وهنا تاني كنت شريت، كان خاصني هذا راحت لي اسم batteur. انا ال batteur تاعي نحرق لي العام اللي فات في رمضان. ايا كنت شريت كان خاصني batteur، شريت la marque سوكاني، غنية عن التعريف، ديال la marque بزاف صادقة، انا ما نبغيش نشري غير حاجة هكا. المهم شريتها جاي هكا في ال inox بال noir، تامنوا والله شريتها هاني في شحال، ما نكذبش عليكم، بالك في واحد 3 mois ولا، والله مازال ما استعملتهش والله العظيم. المهم شريناه رمضان parce que نستحقوه، تحليات، كاطو، جاينا العيد ان شاء الله، لا ربي حيانا منا لذاك الوقت. قلت لكم كنت شريته يا ربي 370 380، خلصته 380. la marque سوكاني معروفة زعما وراهي تتمشى زعما الله يبارك، même في هذه garantie تاعه اللي تعمريها بالاسم اللقب. انا مهم عمرتها ما والو، غير جبت هكا باش تشوفوا بلي فيه الضمان تاعه وكاع. هذه هي حبوباتي. même الخيط تاعه طويل الله يبارك، شوفوا ال fouet تاعه هذه وهذيك تاع العجين وكاع. شوفوا ندت لكم هذيك اللقطة زعما هاك ساعة السونغ لحته parce que كان الحس، كنا قلت لكم كنت خارجه. المهم هنايا شريت هادو 3 pièces تاع ال service تاع قهوة حليب ال blanc بال doré كيما راكم تشوفوا. ما بغيتش انايا كاع ال doré direct، شوية شوية لقطة لقطة ال doré ماشي كل شيء. هذه هي هنا هذه السكريه تاعه تجي مع هذيك المغرف هذيك الصغيرة تاني في ال doré. هنا راه ب l'emballage تاعه ما قلعتهش. شوفوا هنايا، وهذه porte-serviettes تاني جاية في ال doré كيما راكم تشوفوا. هكا كنت خلصتهم تاني 380، كانوا 450 420، ايا دير لهم promotion 380. تاني عندهم مده حبوباتي، ماشي غير هنا déjà هنا المواعين شوية بداو ينقصوا. راني نحكي لكم بلي بالك واحد 5 شهور ولا 6 شهور ملي اسمه من الصيف ملي شريناهم. وكنت تاني شريت معاهم هادو المغارف، ساعة ما جاونيش كيفهم. المهم دوك من بعد نوريكم شريت مغارف واحد اخرين. هادو تاني بزاف شابين، فيهم مقرافيين. المهم 18 sur 10، كنت شريتهم تاني 45. قلت لكم شريتهم هادو بالك راني في واحد 5 mois ولا 6 mois. هذه هي حبوباتي. الدار كيما يقول لك غوله، ما راحش تعمر بالليله ونهار، وكل خطره الانسان الحاجة اللي تخصه يشريها. الحوايج ما غادي يبلعوا ما غادي يشردوا. هذه هي. بصح زعما المواعين في الدار ملاح. هذه هي، واه فهمنا، هذه هي هذه هي. المهم هنا راني بالحاجة ونصور لكم. كانوا خاصينا تاني les thermos كيما راكم تشوفوا، هادو خلصناهم 535، ها هو le prix تاعهم. تاع قهوة حليب في زوج، خاطرش تاوعنا تاني راهم قاعدين يحامو كاع شواك شغل صايرهم في شحال من عام عندنا. الانسان تاني كل حاجة يسمط منها يبغي يبدل. هذه هي حبوباتي، كي شغل صاي يبداو يبهاقو هكا. المهم كنا شرينا هادو انا شريتهم، نقول شرينا انا شريت. المهم كنت شريت هادو المواعين الماما، ربي يحفظها لي ان شاء الله ويطول لي في عمرها يا رب العالمين. هي تموت على المواعين وانا ما نخلي لها حتى حاجة في خاطرها. هذه هي حبوباتي. شوفوا هنايا عجبوني بزاف، جايين simples وجايين عندكم mat هنايا كي قعدت نتوشي فيهم علامة. هنا راح نحل لكم الزاجه باش تشوفوا ديك الزاجه تاعهم rose. من الكاميرا ماهيش تبان، تبان transparent، بصح هي rose الزاجه تاعهم الدخلانيه كيما راكم تشوفوا حبوباتي. المهم مازال تاني ما سيناهمش، راهم عاد بال ticket تاعهم. هنا راني نوريكم في le prix. المهم كنا شريناهم كيما هكا قلت لكم ب 535 هكا باش تشوفوا les prix كيما عندنا وعندكم لا كيف كيف ولا لا، parce que كل ولاية وراكم عارفين كل واحد وكيبيع كيما يبغي. درك ولاو يبيعوا كيما يبغوا، ماشي ما ولاش تجارة دروك كارثة. des fois تلقاي différence بزاف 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 كبير، ماشي ما جاتش في ال premier choix و deuxième choix، دي كاع ما كاينش منها. parce que شحال من خطره شريت حاجة وكيف كيف ولقيت les prix بزاف طالعين. المهم الله يهديهم هادو التجار، هذا ما نقولو. mais مواعين زعما par rapport على اللي كانوا راهم طايحين بزاف. هنايا راني نبلح فيهم. شوفوا هذه la vidéo راح تجي بزاف طويلة، بصح استحملوني معليش. ما بغيتش ندير لكم هكا زوج تاع les vidéos ولا مشتريات، ياكم فاهمين. ما بغيتش نطول عليكم، قلت déjà مشتريات نحط direct و ça y est. هذه هي، ما بغيتش ندير زوج تاع les vidéos غير مشتريات. وتحضيرات. هذيك السماطه خطره واحدة وقلب. صاي دوك ندخلوا في حاجة واحدة اخرى، راكم فاهمين حبوباتي. هذه هي. هنا تاني كنت شريت هذه la carafe بها بالكيسان تاعها تاع ال jus. هذه تاني كنت شريتها في الصيف كيما راكم تشوفوا. شوفوا هنا دوك نحل معاكم تشوفوها. هذه ولات الارض. هذه انا كي شريتها كان 220، انا شريتها 190 190، اما لا ولات عندنا حتى 100 mille. هذه هي على قلت لكم كاين واحد différence، يقولك promotion ماشي promotion، c'est bon كي يبغي يدخل الجديد يبيع بنص السومه، normalement اللي يبيع بها اصلا قبل. هذه هي، التاجر عمره ما يخسر. كيما راكم تشوفوا حبوباتي هنايا قلت لكم بلي كنت شريتهم انايا 190 ومن بعد ولو ب100 mille، نفس الحانوت. وهذه هي حبوباتي. même pas شهر كي عاودت وليت قلت لكم لقيتهم ب100 mille. المهم انا عجبوني هنايا الكيسان تاعها، جايين شابين هكا ظريفين، جايين transparents، جايين هكا داك التور تاعهم كاع بال doré كيما كنتم تشوفوا، جايين بزاف classe. حطيتها جاية simple. même القرعة جاية ظريفة كيما راكم تشوفوا. المهم 6 تاع الكيسان ولا la carafe تاعهم سما 6 pièces. هذه هي حبوباتي. ايوا ونستناكم كاع في التعليقات تقولوا لي نتوما كاش تحضيرات، كاش ما شريتو، ولا شاركوني كيما انا نشارككم هكا ونوريكم. قولوا لي نتوما تاني اش شريتو، اش راكم توجدوا. هذه هي، ان شاء الله ربي يدخلها علينا بالصحة وبالعافيه يا رب العالمين، لا فاقدين ولا مفقودين. وشهر رمضان راه تاع عباده وصلاة وكاع، وهذا الشيء كاع زيادة والله العظيم خواتاتي، هذا الشيء كاع زيادة. سما الصح هو كي نصلو، كي نختمو، كي نقرو، كي ندعو، كي راكم عارفين هذاك هو الصح. ما هذا غير تفيش، غير الناس ولات معاندة وصاي. المهم قلت لكم احنا عندنا كيكوطه وحده سما فيها 8 لتر. ايا هنا بغيت نشري وحده زعما صغيرة هكا نطيبو فيها، des fois طيبي غير حاجة قليله، ايا تجبدي كاع كيكوطه كبيرة. ايا قالت لي ماما خاصنا وحده غير تكون صغيرة هكا تاع كل يوم، قالت لي زعما خير. ايا شريت لها هذه Multi Smart، la marque تاني بزاف راهي معروفة وراهي الله يبارك، صوالح المنتوجات تاعها كاع راهم ملاح وصادقين، soit بانيني soit راهم بزاف، كلشي راه الله يبارك. احنا كيما راكم تشوفوا، شوفوا هنايا غادي نبان كاع. المهم هنايا وريتكم البلاح تاعها. هنا ما لقيتش كاع كيفاش ندير نوريها لكم غاية، parce que كنت نبان بزاف من ديك جاية الومنيوم تبين. هنايا هادو اليدين تاعها تاني جايين كيما هكا كيما راكم تشوفوا في الكرتونه. هنايا من بعد ماما تلصقهم. المهم ظريفة هكا، طيبي فيها روز ولا حاجة ولا طيب بالخف ما تشدش، خا من كيكوطه كبيرة طيبي فيها حاجة قليله، راكم فاهمين. سما toujours في اي دار الا تكون كاينه كيكوطه كبيرة وكيكوطه صغيرة. هذه هي. المهم ان شاء الله نتوما تاني حبوباتي تزيدوا تدعموني اكثر ب les j'aime. راني باغية هاد la vidéo، راني باغيتها. طلعوها لي بزاف، طلعوها لي تاع مشتريات وكاع. راني باغية فيها les j'aime، les commentaires شابين. هذه هي حبوباتي. هنا كيما راكم تشوفوا قلت لكم كنت شاريه هذاك 3 pièces كاع، شريته كاع بالك في واحد 5 شهور ولا. هادو غير كيما شريتهم. هذه البطة كيما راكم تشوفوا فيها وحدها بلا les cuillères تاعها، كنت خلصتها ب 50 mille، 50 mille ولا 100 mille. لا، كانت promotion ب 50 mille. هنا.